Uno ha un negozio su Sheikh Zayed a Doshaur. Sono andato per l'inaugurazione. Mi ha detto che il negozio ha bisogno di te. Dopo l'inaugurazione mi ha detto che se voglio prendere il negozio devi rimanere qui in cambio di ciò tra lui e te. Diventa mio socio o prendi i soldi. كارثة جديدة من كوارث الذكاء الاصطناعي ممكن تغير في مفهومنا حاجات كتير جدا عن معتقداتنا ازاي نصدق الحاجة اللي بنسمعها وبنشوفها، وتخلينا بعد كده ما بنصدقش اي حاجة لا بنشوفها ولا بنسمعها. تعال نشوف الفيديو للآخر وهقولك في النهاية الموضوع ده بيتعمل ازاي. يعني نمبر 1 هو هدف اي شخص ناجح في الحياة. هو اي شخص عنده طموح، واي شخص بيحب التميز أكيد بيحلم بنمبر 1. 넘버 1은 성공한 사람의 목표입니다. 야망이 있는 사람이고 차별을 좋아하는 사람은 분명 넘버 1을 꿈꾸게 됩니다. 분명히 그것은 제 목표였고 지금도 그렇습니다. هو اللي ماسك الموقف واللي بيبيع تذاكر واللي بيبيع وصل نوال الفتوح وشيكارو وكلنا كنا واقفين. فقلت له يا استاذ انا ما اعرفش. قال لي انت اللي هتعمله. He is the one who apprehended the situation, sells tickets and shortens the nobles of Fatu and Shakara. We were all standing, so I told him, sir, I don't know. He told him, you will do it. So I told him, sir, I am nervous like this, so I got scared. He told me, no you. لا هو انا بالنسبه للاغاني انا عايز اشتغل على طول وعايز انتج وانزل اغاني مش ملهاش دعوه بشرايط والبومات وكده، لها دعوه انا كل فتره وكل وقت بحاول كل يوم اصحى اعمل اشتغل. वाह हनीश अनूज जैसा कि मैंने कहा था उसने मेरे ऊपर बहुत ध्यान दिया क्योंकि शुरुआत में किसी को कोई ध्यान नहीं देता था। उस समय मैं उसके लिए एक छोटा सा नाम था लेकिन उसके पास बड़ा नाम और काम था। उस समय उसके पास मिस्रियंस बैंड के शो में बहुत सारे फोटोग्राफर थे। उसके पास फिल्म इंडस्ट्री में अच्छी पहचान थी, उसके पास टेलीविज़न था और उसने एक व्यक्ति को देखा जिसके पास 20 साल अनुभव था। ما كنتش عارف، كنت بروح الجيم اتمرن غلط، يعني داخل بقى ويمكن اسخن على مثلا شايف واحد قدامي مثلا قد الجبل ده وعمال يشيل في 200 فاقعد اسخن بقى واعمل كده واحب بقى احط اوزان مش اوزاني اصلا وابقى هموت. لقيت السكه دي عملتني في مره كده من المرات، يعني بقيت حاجه عامله كده اتضايقت، مش ده اللي انا عايزه. Je vais te résumer cette nuit depuis le début. Quand je suis sorti, je n'étais pas en colère. J'allais juste à la mosquée un vendredi par erreur. Alors il est entré et peut-être qu'il s'est énervé contre quelqu'un devant moi, comme ce gars-là qui était devant moi comme une montagne et qui portait 200 sacs. Donc j'ai commencé à m'énerver et j'ai fait ça. Puis il a dit qu'il allait mettre des poids, mais pas mes poids en premier lieu. Je veux dire que ça me dérange de te faire ça. Ce n'est pas ce que je veux. اغلى حاجه في حياتي كانت امي مدياهم لي. عملوا معايا راس مال الافريقي اللي انت بتسمع عنه على التيك توك والدنيا دي كلها، فعشان كده بقول لك امي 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 وعلى الله ان شاء الله. على الله ان شاء الله. En priant sur le prophète, mon oncle, notre Seigneur veut qu'il soit dans cette situation, car c'est lui qui nous a amenés ici. Notre Seigneur a vu notre malheur, ma mère et moi, nous sommes vraiment malheureux en Égypte. ممكن تكون بتختار أدوار مش مناسبة لسنك دلوقتي؟ حلو قوي السؤال ده، وأنا هرد عليكي رد قاطع جميل. قول. اتفرجوا على مرعي البريمو. إيه طالع إيه بقى؟ هتشوف راجل طالع بتاع بطيخ ومعلم وفي سنه. كونيتشوا. 確かにそれはケニアに行くことを意味しますが、いいえ、私はケニアに行ったことはありません。 وزي ما شفنا الفيديو للنهاية وعرفنا قد ايه الموضوع خطير وقد ايه كمان الموضوع يدهش الواحد ويخليه يفكر ازاي الذكاء الاصطناعي قدر يوصل لده، وهل ممكن نستغنى عن وظائف كتير زي الدوبلاج، وهل ممكن نستغنى عن كمان وظيفة المترجم، وهل ممكن نخلي بعد كده جميع الافلام اللي على مستوى العالم او جميع الفيديوهات اللي باي لغة تبقى موجودة ومتاحة باي لغة وبنفس الصوت الاصلي بتاع الممثل او الشخص اللي اتكلم فيها، ونستغنى عن وظائف كتير زي وظيفة المترجم ووظيفة الشخص اللي بيعمل الدوبلاج. فهل ممكن ده يحصل بعد كده؟ وهل ممكن يكون للموضوع ده جانب سيء؟ سيب لنا رأيك في الكومنتات. تعال اقول لك بنعمل الموضوع ده ازاي. في موقع عندنا اسمه rasky.ai، كده بتدوس على كلمة رفع الفيديو
تقدر تحط لينك الفيديو من يوتيوب او جوجل درايف، او ترفع ملف الفيديو نفسه بالكامل هنا وتقول له اللغه الاصليه بتاعه الفيديو بتاعك سواء كان عربي او انجليزي. تقدر تختار اللغه اللي انت عايزها، وبعد ما تختار اللغه، لو انا اخترت اللغه عربي اقدر كمان اخليه باللغه برضو العربيه او اللغه الانجليزيه، اي لغه انت عايزها. وطبعا زي ما احنا قلنا بيقدر يستنسخ صوت الشخص اللي بيتكلم ويخليه بأي لغة. تعالى اوريك نتيجة الفيديو اللي احنا عملناها مع بعض ازاي تحول الصورة دي للصورة دي في 3 ثواني بس. يلا بينا. اول حاجة تدخل على جوجل وتبحث عن كات اوت برو، هيفتح لك لينك كده، تفتح اول موقع بالشكل ده، هتنزل تحت هتلاقي عندك اختيارات كتير وفي اوبشنات كتير جدا تقدر تستخدمها. هندور على الاختيار ده اللي هو باسبور فوتو ميكر، ده بيعمل لك صورة للباسبور بتاعك. علشان نعمل محاكاة بين شفايف الشخص واللغة اللي بيتكلمها تقدر تشترك، الموضوع ده موضوع مدفوع عندهم. It will open a link for you. You will open the first website like this. You will go down and you will find that you have many options and there are many options that you can use. وزي ما انت شايف دي كانت نتيجة فيديو النهاردة. يا ريت تسيب لي رأيك في الكومنتات، هل ده هيكون ثورة من ثورات الذكاء الاصطناعي، وهل احنا بعد كده نقدر نصدق الحاجة اللي نشوفها بعينينا ولا لا؟ حتى لو شايفين الحاجة وشايفين الشخص بيتكلم بصوته وبيتكلم قدامنا في فيديو كامل، حقيقي الحاجات ما بقتش مضمونة.